رحبوا وياي بعائلة البدراني. أهلا وسهلا، مرحبا مينا، ومرحبا أحمد، وأهلا دعاء، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بالنجم وثن، مرحبا، ومرحبا دلال، وأهلا نور، وأهلا أخي محمد. شلون صحة؟ جيد جدا. تمام؟ تمام. أخي محمد، اسمك واسم المجموعة اللي وياك. أنا محمد، نور بنتي، دلال خالتها، وسن أقاربي. أهلا وسهلا بكم. أهلا بك. وتحية للبدراني الأخ عمر. أنا عمر، زوجتي مينا، صديقي أحمد، وزوجته دعاء. أهلا وسهلا. الشكل اللي قوة اليوم.